حته ان انت معاك فيزا السياحه خلاص تمام، انت طالما دخلت عايز بس انصحك وانصح غيرك لوجه الله ان انت اول حاجه تحتفظ بالتذكره اللي معاك، بتعمل حاجه اسمها انترادا ليجل في الفندق اللي انت بتنزل فيه. انت بتحتاج ايه تاني؟ تطلع رقم النيف، بعد كده تطلع رقم النيس، وتجيب معاك اهم حاجه بقى ايه؟ لو انت من اي دوله بقى بتجيب اللي هو الفيش والتشبيه، او حاله السوابق، او بالانجليزي الكيرمينال، او حاله المحكوميه. دي ورقه مهمه جدا انت هتحتاجها. الحاجه الثانيه، لو انت ما معكش لغه اعرف ان انت هتعاني، يعني على الاقل يكون معاك انجليزي على الاقل يعني 30 40%، 25%. ليه؟ انت ازاي هتدور على شغل من ضمن ناس انا شفتهم كتير جدا بيقولوا لي تعالى عشان احنا عندنا انترفيو تتكلم. طب انا رحت واتكلمت، او انت خدت حد بيعرف يتكلم برتغالي او بيتكلم انجليزي وساعدك في الانترفيو، طب انت هتشتغل ازاي؟ فاقل حاجه ما بقولكش اتكلم برتغالي، ما تتكلمش فرنسي، ما تتكلمش اي لغه في الدنيا، بس لازم تكون بتتكلم انجليزي.